Alors, bonsoir. Euh, je crois que j'espère d'ailleurs que tu vas sur la vidéo الأخرى. إلهام تضحكي باتياش. سي با بوسيبل. شنو جينا غادي نقولوا دابا؟ ها؟ والله ما ساليت. ما ساليتيش. مزهرة باتي ما الفيديو عنديش. الأخرى. لا مش ما كيوصلونيش لي زانفورماسيون ديال الجامعه حيت عندي التليفون عامر بزاف. شريفة ما كاين انفورماسيون جيميل ولا انا كوبيتها لكم في الواتساب نيشان. فيني ورجعي قلبي. والله. سهيلة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بون صافي حيدي داكشي. سي زكريا دير الكاميرا الله يرضي عليك. سي هشام زكريا. بون الوغ تبعوا معايا. ديما تنهضروا على اي بي اكسيتيرا باش باغي ندخلوا للراس. ديرنيا في لا فيديو الاخرى هضرت على واحد هضرنا على واحد القضيه اللي سميتها سي دي ام اولا سكون ابل لو سونتر دو مودولاسيون. دونك بور كومبروندر هذا لو سيستيم حيت الا ما فهمناش لي سيستيم كومون سا مارش اي كي اكزيست مانون et l'évolution d'ILM depuis l'analogique, le numérique jusqu'à l'arrivée transmission audio sur IP, on va pas savoir, on va pas détecter l'intérêt de la technologie. Donc, on a le centre de modulation. Bien. Donc, avec le centre de modulation, on va comment ça se passe, qu'est-ce qu'on dit la liaison, qu'est-ce qu'on fait, c'est quoi l'objectif, etc. Bon, le système, c'est valable, on l'appelle la radio, on l'appelle CDM, centre de modulation. Au TV, on l'appelle Shabaka. D'accord? C'est le réseau de connectivité entre les différents studios. Donc, je vais partager معكم l'écran. Je vais vous expliquer c'est quoi le rôle de Hedge. Je vais partager avec vous. D'abord, supposons on dit trois studios. On dit trois studios. D'accord? Ça, c'est trois studios. Un, deux, trois. Donc, ça fait trois des studios les ND. Bien sûr, les studios, quand je parle de studios, je parle de table de mixage. Je dis qu'il y a la définition. Donc, table de mixage qui est maintenant, table de mixage, il a des entrées et il a des sorties. Plus important, on va l'out principal, ou ce qu'on appelle le PGM. D'accord? Donc, c'est ça ressemble des trucs comme il faut. Donc, à des studios, je me dis ce qu'on appelle le PGM, ou là, l'out principal. C'est-à-dire que c'est un point général modulé. D'accord? Donc, un point général modulé, c'est le out. Le out, il y a principal PGM, point général modulé. Bien sûr, qu'on a ce qu'on appelle l'entrée, c'est de in, d'accord? On l'appelle in, on l'appelle extérieur.
مزيان اش كنعنيو بهاد ليكستيريور حنا كيما شفنا ان ملي كنكونيكتي اون تابل كيكون عندي فيها لي زين اي لي زاوت دوك لي زين وفين كندخل ليكتور سي دي لي ميكرو اللي عندي بوست بي سي اكسيتيرا ولكن نقدر نكونيكتي معها table autre table de mixage. Alors انا ماشي غنكونيكتي مع autre table de mixage نو غنكونيكتي معها سورتي ديال ستوديو واحد اخر. جو فو اكسبليكي مثلا au niveau de la SNRP ملي كتوصل الاخبار الاخيره ملي كتوصل الاخبار الاخيره ديال 11 ستوديو 3 مثلا شين انتر ما كديرش الاخبار. الوغ شنو كيطرا اللي كيطرا هو انها كدير الاخبار او نيفو ديال شين عرب سيتادير لا شين ناسيونال. الوغ داك الاخبار اللي كدوز لا شين ناسيونال كدوز حتى في شين انتر. اذا شنو كندير خاصني السورتي برينسيبال البي جي ام ديال لا شين ناسيونال نعطيها واحد لو بوين اكستيريور واحد الام ديال لا شين انتر ويطلع فيها صافي كتولي خارجه من لا طابل لا شين انتر بحال كدوز هي في لا شين انتر. اذا هاد القران كذا هو مثال وسي ملي كنديرو سكون ابل توحيد القنوات هذه كتطلع ماشي كنشرح لكم او نيفو دو راديو سو كندير معكم لو سون مي سي لا ميم فيلوزوفي او نيفو دو ستوديو. دونك لا ماشي كلهم لي لاشين برينسيبال سي با كيسيون دو ليزون. ايكوت زكريا كيسيون ديال هي نورمالمون كتبقى كل قناه انديبوندون. غير واش كندير ديك القناه اوليا من المذيع كيهضر في الميكرو لا انا عندي واحد لونطري جيب ليها الصوت من ستوديو داكشي اللي عندي خارج ستوديو 4 كنجيبو ليها في ستوديو 3 كيدخل في واحد لونطري وكيطلع منها كتولي انديبوندون كتطلع ولكن مخرج لي الصوت ديال ستوديو 4 او لا قناه وطنيه. هذه العمليه كتكون بسكون ابل توحيد القنوات. توحيد القنوات مثلا ملي تيكون خطاب ملي كيكون خطاب ما يمكنش كل شين نديفيزي الخطاب ديالها بوحدها لان يقدر يكون عندي كالاج ولا كتكون شين برينسيبال اللي مدوزه وكنديروا لافيكتاسيون فيغ لوطخ ستوديو بيان سور كتكون لا رودوندونس اون فوا كيطلعوا هما لا ديزين لا شين برينسيبال او ميم طون كيديماريو في السي دي وفي السيستم اللي عندنا باش اون كاو طرا بروبليم في لا شين برينسيبال نديماريو في الرودوندونس اللي عندنا. ولكن البلوز امبورطون هو انك توحيد القنوات نبقاو كلنا في لو ميم تايمينغ. كيكون حتى ملي كيكون البرلمان دايز مثلا كنوحدوا القنوات في الميم تايمينغ. كومون سا سباس هادشي غادي نحاول نشرح لكم. دونك كيكون عندك واحد لو بوين اكستيريور. دابا هنايا هذا مثلا اون فا ابلي ستوديو اس تي اكس. داكوغ هذا ستوديو اكس. الوغ انا اش غيكونوا عندي جوج ديال ستوديوهات اخرين ستوديو Y d'accord et studio Z. Donc là il a dit studio Y donc STU Y voilà غتولي عندي STU Z. مزيان دابا نورمالمون هادو هنا الاوت سي الاوت برينسيبال ديال كل ستوديو. دابا نورمالمون الا بغيت مثلا نوحد قنوات على ستوديو اكس كيف غناخذ هذا البرينسيبال ديال ستوديو اكس ونحطو في الان ديال ستوديو Y هنا في الاكستيريور. دونك ستوديو Y غيطلع فيه غيخرج عندي هنا. باش نعطيه ستوديو زد خصني اوترو كابل. هذا هو البرينسيپ هنا داكوغ. وإلا بغيت لو كونترير عاوتاني بغيت نوحد القنوات في ستوديو Y خصني الاوت نعطيها هنا والاوت نعطيها هنا.
ولا بغيت نوحد القنوات على ستوديو زاد هذه نعطيها هنا وهذه نعطيها هنا. Alors, si vous remarquez un truc, ça, c'est pas possible. C'est des multiples de câblage, etc., etc. Alors, je كنديروا في هذه الحالة ما نخدموش بهذه القضية. في هذه الحالة كنديروا ce qu'on appelle un centre qui يتسمى le centre de modulation. مزيان. هذا centre de modulation c'est ce qu'on appelle CDM. vu كندير هذا كنهضر على الراديو أو لا الشبكة au niveau de CDM أو لا الشبكة au niveau de TV. هنا اش كيكون عندي؟ هنا كيكون عندي un truc divisé sur 2. D'accord? Divisé sur 2. On divise comme ça. Voilà. C'est comme ça. المهم حاول ترسم غير كان هذا باش ما نضيعش الوقت. Donc on va couper l'autre côté. Voilà. Alors, هاد لا بارتي هادي هاد لا بارتي اللي عندي سي الان سيتادير هنا ان وهنا الاوت. الله يخليكم راه ملي كندير كونيكتيفيتي ديزولي ما كنتش مبارطاجي معكم. ديزولي محيد لكم لو سون كلشي. صاي واعره هادي. فوالا. نعاود واعره هادي. الو هنا عندي بلاتي الهام سيل فو بلاي. شنو اخر حاجه كنت بارطاجيت معكم الهام؟ ايش دابا ستوديو اكس اي زاد شفتوهم؟ لا لا باقي ما بارطاجيش معنا من الاول كاع منين درتي لنا داك ديال بي جي ام وصافي. ميرسي. نصبح حنا تنسيرو. لا ما كنشوفكمش دابا انا راني خدام بالي راه ما بارطاجيش لكم. اسي با ابيتي نخدم في الزوم بالبارطاج ولا في الزوم كندير هذا والكل كنديرو في حدا اخرى ما عليناش. فوالا الوغ ها نتوما اش يكون عندي؟ اون ا دي كيكون عندي فوالا الى عندي ها هو ستوديو اكس. دونك كل ستوديو عنده الاوت والان. هذه اونتري بارمي لي ان عنده دي زين دي زاوت. كان عنده واحد الاوت اللي سميتها البي جي بوان جينيرال موديل شنو خارج وواحد الان كنسميها اكستيريور. دونك نفس القضيه كتكوبا عليهم ثلاثه ستوديو اكس اي. دابا هذا هو لو سونتر دو موديلاسيون. السونتر دو موديلاسيون ولا سكون ابل سي دي ان عنده كيكون عنده واحد دو بلوك الان والاوت. مزيان شوف تبعوا معايا واحد القضيه هنايا. شوف ملي كيكون عندي كابل عندي ان كونيكتيفيتي شنو تيكون عندي؟ الا كانت هنا الان اوتوماتيكمون في الجهه الاخرى شنو خصو يكون؟ الاوت. ما يمكنش يكون ان اوت اوت بحال واحد بريز ديال الضوء. دونك سورس وبلاصه دو كونسوماسيون. ما يمكنش دير ايماجيني مشيتي للبريز ديال الضوء وركبتي جوج ديال لي مان برونشيتي هنا في البريز ديال الضوء طيح دي ديجاكتور كاملين. دونك هاد لا كونيكتيفيتي توجور الان تتكون مع الاوت. غوفونو شنو درت؟
هنا الان هنا غتلقى عندي الان ديال اش الان ديال ستوديو اكس هنا عندي الان ديال ستوديو إيكغاك هنا عندي الإن ديال ستوديو زاد ياك هنا مثلا عندي كوديك 1 داكوغ هنا مثلا عندي je dis عندي مثلا طنجة c'est-à-dire الإذاعة ديال طنجة ياك هنا باغ اكزومبل عندي الإن ديال كاش ديال مراكش مزيان هادو لي زين الوغ ملي تنقول لك الإن هنايا يعني الصوت داخل ليا لهنا في السي دي ام c'est-à-dire هاد الإن مع ما تكونيكتا خصك تكونيكتا مع الأوت ديال السورتي c'est-à-dire هاد لي زين عندي ملي غادي نجي مثلا هنا شنو غادي ندير غادي ناخذ الكابل ستوديو اكس فين هو اكس ها هو اذا الان هنا خصها تكونيكتا مع الاوت هنا مزيان ستوديو ايكغاك الاوت ديال ستوديو ايكغاك غتكون هي الان ديال سي دي ام ستوديو زد نفس القضيه كيجي كيتكونيكتا مع الستوديو زد هاد الانستالاسيون شنو تيولي عندي الاوت هي واحد السورتي من هنا فين غتمشي مباشره للونتري في لوطخ دونك غتلقى عندي اس تي اكس داكوغ اوسي اس تي y اس تي زد كوديك 1 طنجة et cache. C'est bien. مزيان دابا متبع معايا حد هنايا دونك شنو كندير كناخذ لاغيدي دي ستوديو كنديرو عندي في واحد البلوك فهاد لو سونتر دو موديلاسيون وديك البوان اكس كندير واحد ديبار كنصيفطو لي زونطري دوك لي ستوديو دونك ملي غادي شنو معنيت كوديك نشرح لكم بعدا شنو معنيت كوديك او نيفو دو تيليفزيون باش كنبغي كونيكتي شين مع شين الاوديو كنمشيو بلا لين تيليفونيك غير كنمشيو بواحد لين تيليفونيك اللي هما كيتسموا ال جي دي لين غران ديستانس ماشي بلين تيليفونيك العاديه بحال لين تيليفونيك العاديه لا باند باسون ديالهم اونتر 300 و 3400 دونك لا كاليتي ميديوكر ما تعطيناش كاليتي اللي ندوز فيها لا ميوزيك اكسيتيرا دونك كاين واحد لين غران ديستانس سون دي لين سبيسياليزي عندهم دي كوديك ديالهم هو اللي كيحول لي لو سون السينيال اللي تيمشي فيهم وترجع كتكون عندهم لا كاليتي طالعه باش كيوصل ليا الكاليتي سونور كوم الفو سيرتو مع لا ميوزيك. Revenons à ce qu'on a fait. دابا مني غادي ندير ستوديو اكس دابا غادي نصيفط سميه غادي نصيفط فوالا ندير رونجون دابا الاوت ديال هنا خصها تكون في الان الجهه الاخرى مزيان دونك ستوديو اكس الاوت ديالو ها هي فين غتمشي ليه فوالا ستوديو ايكغاك الاوت ديالو ها هي غتجي لهنا كابلاج اي ستوديو زاد غيمشي لهنايا سي فو ماركي هنا شنو ولا عندي كل ستوديو عنده كابل واحد خارج وكابل واحد داخل ماشي بحال قبيله مع عدد ديال لي ستوديو وكنولي كنلعب انا في هذا السونتر دو موديلاسيون مزيان دابا انا باغي ندير توحيد القنوات سيتادير داكشي اللي دايز عندي في ستوديو اكس بغيت ندوزو لستوديو ايكغاك بغيت ندوزو لستوديو زاد شنو كندير
كنجي كندير الان يعني داكشي اللي جاي الانتري اللي جاي لي من ستوديو اكس. ها هي ناخذها الزرق. هذه الان فين بغيت نصيفطها؟ بغيت نصيفطها لستوديو ايكغاك كندير لا كونيكتيفيتي كيتسمى لو تابل دو براساج. بغيت نصيفطها لستوديو زاد كندير الكونيكتيفيتي. بغيت نصيفطها للكوديك 1 ماشي بلاصه بغيت نصيفطها لطونجي درت حيت القنوات مع طونجي كنبرونشي هنا. دونك شنو تيولي عندي في هاد السونتر دو موديلاسيون؟ تولي عندي بلوك ديال لاريفي تسمى ان انا نجي نوصل للصوت ديال لي زاريفي وكونيكتي داكشي اللي داخل وعندي ديبار اللي غادي للجهه الاخرى. شنو كيولي عندي؟ كيولي عندي لو طابلو دو براساج دي كابل طاق كنبرونشي هادي مع هادي. بيان سور ما كايناش كنخدموا بلي كابل ولا كنخدموا بدي زابليكاسيون. الوغ دي زابليكاسيون شنو كيطرا عندي او نيفو دابليكاسيون؟ او نيفو دابليكاسيون ميم برانسيپ كتجي كندير برونشمون فيزيك ديالي غير ملي كنجي لابليكاسيون شنو كندير؟ لابليكاسيون كتكون كوم سا انسيرسيون تابلو فوالا صافي. هو هذا هنا عندي لي زين هنا عندي لي زاوت صافي. هنا عندي لا باردون كوم سا الطابلو كيكون شحال عندي تما 4 طنجة مراكش كوديك 3 ديال ستوديو عندي 5 سير فوالا. شنو عندي هنايا؟ دونك هنا وحده كتكون فيها لي زين عندي حتى لي زال. شنو عندي هنايا؟ عندي اس تي يو اكس عندي اس تي يو ايكغاك عندي اس تي يو زاد داكور. عندي كوديك 1 عندي مثلا طنجي. في لوتر كوتي الاوت عندي اوسي اس تي يو اكس اس تي يو اس تي زاد كوديك 1 et طنجي. كتشوفوا معايا الوورد دابا ياك؟ الوورد الو دونك اوليو ما ندير هاد لو طابلو دو براساج اللي كنت داير كيولي عندنا سيستم كوم سا. بغيت ندير توحيد المقامات مثلا هنا هادو لي زين هادشي اللي جا هادشي لي زين هنايا هادشي اللي عندي سي الان داكور وهادشي اللي عندي هنايا سي الاوت. دونك اون بو دير هادي ان وهادي اوت. ندير هاد شي لعيبه باش نفهمو مزيان. هادو لي زين داكشي اللي جايني انا داكور. هادو لي زين وهادو لي زاوت مزيان. دونك اوليو ما نبقى انا كنا كناخذوه في الام هنا بالكابل وديبليكي كنولي لا بحال دابا مثلا بغيت ندير توحيد ستوديو اكس وايكغاك بغيت ناخذ وطونجي بغيت نعطيهم داكشي اللي عندي في ستوديو اكس. شنو كندير؟ ها لي زيد هادو لي زاوت اكس غادي الايكغاك كندير اوكي يعني كندير بوان كنعطيه الزاد في الاوت. هذا الاوت يعني السورتي اللي عندي كيمشي للان الاخرى اي طونجي. دونك شنو ولا عندي؟ ولات عندي انستالاسيون فيكس ولات عندي ابليكاسيون ونقدر افيكتي فيها اللي بغيت. غتقولوا لي وعلاش ما نديرهاش مباشره انا في الكابلاج ويبقاو لا كيسيون لا تطرح. تقول لي علاش ما نديرهاش انا مباشره في الكابلاج ويبقى عندي لي ستوديو داخلين فيهم كلشي اللي بغاو. هذا انا نشرح لكم. مثلا حنا عندنا 11 جهويه
11 جهويه سيتادير عندنا الرباط المركزيات في الكات ستوديو ديالنا عندنا طنجة بلاتو عندنا كازا اللي قرابين عندنا كازا مراكش اكادير العيون الداخله فاس مكناس طنجة تطوان تطوان الحسيمه شنو اللي بقى اخر قلنا العيون نعاود كازا مراكش العيون داخله اكادير فوق منا كاينه فاس مكناس طنجة تطوان الحسيمه زعقه ليا وحده ونحاول نفكرها من بعد دونك ايماجيني تقول لي لا وكلهم ما يمكنش كلهم دي بوان اكستيريور برونشي كابلاج ديريكت كاع هاد ليشيل لا طابل ما غتحملش دونك انا كنخلي اكستيريور وحده ولا جوج وحده الثانيه كتكون رودوندونس وجده ميرسي دونك رودوندونس دونك شنو كندير كنجي هذوك تيكونوا ريكوردو كنبرونشي كلشي عند داك لو سونتر دو موديلاسيون كتولي هادي اريف وحده ديبار وحده وكنديبليكي دونك ملي كتولي هاد لا تكنولوجي دونك او ليو افون اون ا دي كنا كنديرو الكابلاج بهاد لا مانيير هادي مع هادي مع هادي مع هادي داكوغ كنا هنا كنبداو نجيو كان عندنا دي كابل فيزيك يمشي هنا وكابل اخر يمشي هنايا دابا ما بقاتش هاد القضيه دابا شنو ولا عندنا ولا عندنا دي سيستيم ولاو هاد لي سيستيم لي كوم سا هادشي ولا غيفوليو من بعد باش نشوفوا لنا ميم برانسيپ تقريبا كنخدموا به اي بي نفس الفلسفه دونك كنولي كندير اوكي دونك كنبرونشي ستوديو اكس اذا داكشي اللي جايني من ستوديو اكس اللي جايني من عندي كيمشي اوت كيخرج يعني كيمشي ستوديو ايكغيك كيدخل ستوديو ايكغيك ستوديو زاد طونجي دونك ها هي وحده غير كندير اوكي دونك هذا هو لو برانسيپ دو سي دي ام وهذا هو لو برانسيپ في الطريقه ديال التوزيع معايا اللي ولات ديال لادريساج اي بي اللي غادي ندخلوا له اون ديتاي نشوفوا سي كلير اسكو لي دي كيستيون انا غادي نفتح لكم الميكرو لان لا سيونس الاخرى كانت على السي دي ام وبغيت نشرحها اون ديتاي فوالا اللي ما فهمش شي حاجه يشرح وي سي محمد اسمح لي هاد الشيء شباب فركين طابقت على التيفي راه اوسي على التيفي حتى التيفي عندها هاد لو سيستيم وي سي محمد وي كيفاش كنشونجيو من الفيزيك لابليكاسيون فوالا انا نشرح لك هذه كتسمى لا تكنيك دو ماتريس كنجي هاد لابليكاسيون عندها واحد لو سيستيم ديالها ديغيير هذاك لو سيستيم في لي ديبار كنجيب لي زاريفي ديالي كنجيب لي ديبار ديالي كندير برونشمون فيزيك هي العمليه اللي درت هنايا هاد العمليه اللي حطيت انا هنايا غير هو شي راه كاين البرونشمون فيزيك اونتر كلشي هو الصفر والحمر كيبقاو غير هاد الزرق وهذا اللي كيطرا هادي ولات تطرا اوتوماتيك الوغ هذاك ليكيبمون اللي حنا عندنا شنو كيديروا سي تكنيك دو ماتريس عنده 4 مثلا غيبرونشي هذا مع هذا كيبرونشي راسو كيدير لا ليزون بيناتهم دونك هذاك سي دو بوان الكترونيك تا كيدوز لا ليزون بين هذا وهذا ولا ليزون ولكن كاين البلاتفورم فيزيك هي ولات عندنا لابليكاسيون لان بحال ولا روبو هو اللي كيجيري هادو كيفاش وليو ما نبقى نهز انا اللي كنبرونشي ولكن داك البرونشمون اللي كاين بجون روج لاريفي ديال لي كابل من هنا ولهنا هذا كاين فيزيك محطوط الاخر كيدير غير لا ليزون سي كلير اسمع محمد سي لا فهمت بالنسبه لشاك ستوديو داخلين فيه كاع لي كابل ديال سميتو لا شاك ستوديو خارج منه كابل دو ديبار غادي للسي دي ام وجاي ليه كابل من السي دي ام سي تو الوغ داك لو سونتر دو موديلاسيون واخد لي زاريفي كاملين دو ستوديو واخد لي ديبار ديالهم هو اللي كيربط بيناتهم فهمتي هو اللي كيدير ليزون ما يمكنش نعطي لكل شيء ايماجيني شحال تولي خاصني طابل فيها 700 سورتي غير باش هذا صافي شكرا مرحبا سي بدر باش تكشف اليوم سي بدر السب بونسوار السب ما شفناكش اصاحبي ما سمعناكش ما انا جيت السب بغيت نسولك دونك اي اذاعه الاستاذ عندهم سونتر دو موديلاسيون بيان سور اي اذاعه واي تلفازه خاطر ماشي غير الاستوديو لي فلونتين تكون عندك حتى شي استوديو دونجسترومون
C'est donc les studios d'enregistrement, راه تيكون عندهم la possibilité ندوزهم في لونتين. إلا شعلت لي العافية في ستوديو برينسيبال وفي ستوديو دو ريزيرف. هذوك لي ستوديو اللي عندي دونجسترومون لي سيليل دونجسترومون ندير منهم لونتين. كنكون موصلهم للسي دي ام ونقدر ناخذ لا ريفي ديالهم نصيفطها لونتين. سي كلير. النوسيون ديال الكوديك لا نوسيون الكوديك باش نكونيكتيو. بيان سور هاد الكوديك شوف الكوديك كيخدم مع واحد لا لين نيميريك كتكون نيميريزي كتسمى لي اس دي ان. داكور هذيك لا لين لو سون ديالها ملي كيخدم كنصيفطوه في واحد لو موديل وداك لو موديل كيكون موديل اس دي ان وكيخرج لا لين وكيصيفطها وعاد كيستقبل عليه. علاش هذاك هو اللي كيتسمى لو كوديك. راه هو اللي كنا بغيت نخدم معاكم في ليكول وما بغاش يخدم ليا لا لين ديال ليكول لا لين عاديه لان لا لين العاديه اللي كتخدم اونتر 300 3400 دونك ما كديرش لا كوفرتور ديال لو شون اوديبل ديال ايميل اونتر 20 كيلو دونك لا كاليتي كتولي ميديوكر. راه حنا في التليفون ما كنفرقوش بين ام و ان. سي كلير. شباب دي كيستيون نو كويشن سي زكريا المهم الله يرضي عليكم حاولوا ترجعوا كاينه فيديو بيان ديتايي على هاد السي دي ام حتى هي بلي راشوم وهذا ونعاود نشوف معكم وقيته اخرى ان شاء الله وندوزو حتى نشدوها مزيان هاد السيستم الفون نفهموها غادي نفهمو مزيان كومون سا سباس الاي بي. وي الهام كيف ما قال براد زكريا واش هاد سي دي ام واش كيخدم الخدمه ديال سويتش نيت بحال راه ستان سويتش غير هو سي ان سونتر دو موديلاسيون لان في لا جيستيون خدمنا ديال لوديو سور اي بي برانسيب عندهم. لا دابا انا كنشرح لكم البرانسيب كيفاش كيخدم لو سي دي ام. داكور الوغ الاوديو سور اي بي راه اوسي سي دي ام. لا مانيير اللي كيدير هو اللي كيدير خدمه السي دي ام غير هو الاوديو سور اي بي كتولي عندك لابليكاسيون في الاستوديو ديالك واليوم ما تحتاج سونتر دو موديلاسيون يعطيك كتولي انت كتاخذ اللي بغيتي من الاستوديو اللي عندك. علاش ندخلوا له اون ديتاي. الوغ دي كيستيون نو كويشن يلا ما نو ريست با بوكو دو طون. قال لي اللوجيسيال الله يعاونك دونك بون شونس. الله يرجع لكم رجعوا للسيستم الاخر اللي شرحت لكم اون فيغا كو هادشي كاين اون ديتاي. داكور شي على دي كيسيون نيزيتي با. ولا كان شي حاجه راه كان الانترلوكيتور ولا الانترلوكيتريس ياك عندنا دونك هي فاطمه الزهراء ويحل. يلا بونسوار يا شباب الله يعاونكم.